مساك الله بالخير يا ابراهيم. هلا ومرحبا ابراهيم، شلونك؟ عساك طيب. اهلا يا وسهلا، كل حبيبي، عام وانت بخير. وانت بصحة وسلامة، والمتابعين والمشاهدين كلهم الله يا يعطيهم هلا العافية على ومرحبا. هالمقدمة الجميلة. خلاص أنا المفروض نسكر المقابلة بعد هذا المقدمة. والله يا صاحبي، المقدمه هذه لازم اذكر فيها الناس عن الجهود، وفي يعني جنود مجهولين، يعني ما حد يعرفهم، قائمين على البافيليون السعودي، اللي بكل امانه يعني كلنا متفائلين ان البافيليون هذا يقدم تراثنا ويقدم ثقافتنا ويقدم مجهودنا ويقدم وين وصلنا. وفي جمله دائما انا احب اقولها يا ابو خليل، ان السعوديه مو بس فيها نفط تحت الارض، صح. فيها نفط فوق الارض، اللي هم حنا يا السعوديين قاعدين نقدم اشياء ترى ما وصلها كثير من العالم. الثروة بشبابنا أكيد ما يا يحتاج. سلام يا سلام، وزي ما واضح. يقول دائما سمو ولي العهد اكيد، يا 75% من السعوديه من الشباب، والشباب هذول هم سلاحنا، انه احنا نكون من الدول العظمى اللي تقدم تجاره، تقدم صناعه، تقدم ذكاء، تقدم اشياء كثيره نفتخر متقدمين فيها. بإذن الله. وانت من الناس يا ابراهيم اللي نفتخر فيك، شقيت طريق مو حبيبي، بسهل. من بعدك آه، يا ابراهيم ومن بعد المتابعين اكيد انا متاكد يا ابراهيم، وانا اكلمك الحين الناس اللي تتابعنا لو احلف انه في ناس احق مني في هذا المكان وافضل طبعا مني. طبعا طبعا ومتاكد طبعا لو طبعا. يخطون الخطوه الاولى راح يوصل للمواصيل اللي يتمناها اذا عنده الهدف وعنده الحلم اللي يبغاه صح ويحققه. صح صح، في و... كثير من الناس، كثير من الناس يعني يحتاج بس انه نشجعه، يحتاج بس ان نقول له يلا بسم الله ابدا. وفي كثير ناس ترى قدموا، وباذن الله راح نقدر ناخذ معاك لقاء ومعاهم لقاء، وان شاء الله يا رب ان نوفي الحق باذن يا الله. حبيبي تحت امركم، واي حاجه تبونها انا مستعد، كتاب مفتوح اعتبروني اليوم. يلا اليوم احنا نوعد متابعينا ان احنا نسمع اشياء ما قد سمعوها، حنسمع اشياء ما قد تطرقت لها انت نفسك يا ابراهيم. يا رب باذن الله ان في لقائنا اليوم هذا نكون شويه على الاقل ملهمين لبعض الناس اللي ممكن يشقون طريقهم في خيار، مو بشرط يكون ترى في السوشيال ميديا، بس ترى انا ممكن اتعلم. يعني انا من خلال تحضيري لمقابلتك تعلمت اشياء اقدر اسويها في مجالي انا، تعلمت اشياء قلت اوف والله ممكن في واحد في مجاله يقدر يسوي اشياء كذا ويستغني عن اشياء كذا، اللي كلها بنتكلم عنها الان وبنعرفها باذن الله. مرهوم، باذن الله. قبل ما دخلت قبل ما متحمس. دخلت في عالم السوشيال ميديا، حبيبنا حياك الله، قبل ما تدخل في عالم السوشيال ميديا وقبل لا تكون ابراهيم باشا اللي هو اليوم او ابراهيم عبد الرحمن، بدايتك وين كانت؟ بدايتي انا من بداياتي وانا احب التمثيل. يعني هذا الشيء مزروع فيني من قبل، وكنت اشارك في مسرح المدرسه. عظيم. فكان عندي الاهتمام هذا، يعني هذا اهم شيء، ان عندك إيه. الاهتمام لهذا الشيء. ولكن زي ما انت عارف، زي اي واحد يكتب لك الله هالمشوار اللي انت تبيه، هذا دائما يكون حلم، والوظيفه شيء ثاني. ولكن سبحان الله مع الوقت يعني اعطتني اني ابحث وين القى مكاني المناسب. والحمد لله مع الوقت يعني استعديت لهذا الموضوع عن طريق يعني انه ابدا اول خطوه عن طريقي، يعني اني ما احتاج اني ادور احد في البدايات. لازم انك مم. انت تخطو الخطوه الاولى، البيبي ستيبس هذه انت المفروض انك تعتمد على نفسك فيها. ما حد راح يعني يبدا معاك من دون ما يشوف هالموهبه فيك او شيء. مم. فبالبدايات اتذكر انه كنت اشارك في مسرح المدرسه من كتابه وتمثيل. بعدها، وهذا الشيء اللي يمكن الناس ما تعرفه، اتجهت للفوتوشوت وبرنامج الفوتوشوب. كنت مره يعني احب التصميم والفوتوشوب بشكل عام. حلو. فابدعت فيه لفتره معينه، بس مو كان هذا الطريق اللي انا ابغاه. يعني كنت انا مهتم للكاميرا اكثر، بشكل مم. الفيديوغرافي بشكل عام. مم. حسيت الصوره ما كانت تغنيني يعني بشكل كبير. كنت يس. ابغى طمعان، ابغى اكثر. مم. فبعد ما احترفت في مجال الفوتوشوب والبرامج هذه والتصوير بشكل عام، وهذه اضطريت كلها اني طبعا كلها كنت تسويها ايام الدراسه صح؟ اتكلم على بداياتي مره، حلو، قبل يعني شهره، قبل كل شيء، هوايه. ابغى هذا الشيء يوديني الى نقطه، انت وش دارس يا ابراهيم؟ انا درست بكالوريوس
الحمد لله. وبرضو عندي ما شاء الله. برمجة، إدارة دبلوم برمجة. ف ما شاء يعني الله. لا يغرك راعي دراسة أنا، بس انك اهتمامي في المجال الانترتينمنت والبرودكشن اكثر، يعني هذا يعني طب محبتي هذا اكثر فيه. هذا هذا مره هذا مره شيء حلو يا ابراهيم. انا مم. استلخص من هذا الشيء يعني ان يا جماعه شيء اعيده وعدته كثير في لقاءاتي وكله. ترى المحصول التعليمي اللي تاخذه في حياتك مهم جدا. حتى ترى في مقوله كثير كنا نقولها في المتوسط: وش بيفيدني الرياضيات اذا كبرت؟ يا صح. اخي الموضوع ما هو وش بيفيدني بعدين. في ناس ترى كذا يقولون: وش بيفيدني الجا ولا الضتا ولا. يا ابني يا ابني، ال... انا اشوف شخصيا ان التعليم يصقلك، مو هو بس لمخك، يصقلك لتعاملك مع الناس، يصقلك لانك عندك يجهزك تارجت تمشي للحياة. فيه. صح؟ صح مم. كلامي ولا لا؟ انا اشوف انها ترى شويه فادني انا في ساعدتك مجالي، انا كمان. مجالي ترى هنا والدراسة هنا، لكن سبحان الله يعني لابد في نقطة يلتقيون فيهم، يعني لابد انك تقدر تشبكهم مع بعض وتستفيد من صح. هالدراسة اللي انت درستها. هذا غير فالح... الثقافه بشكل عام يعني. نعم. اي والحمد لله الحمد لله، يعني كان في الموهبه او الاهتمام بشكل كبير للكاميرا، وبديت يعني اصور على فيديو. انا ما اقول لك كنت محترف، ولكن كنت اتدرب. يعني كنت اتذكر اني منزل برنامج حق مونتاج، وانا ما اعرف ولا افقه فيه ولا شيء، وكنت اتدرب عليه. يعني ما انتظرت احد يدربني او شيء، فكنت احاول اشبك فيديوين مع بعض. علشان يساعدك في المقاطع اللي تسويها اي، وعلشان ايه. فكنت لسه اتعلم. لما بديت اعرف اساسيات المونتاج، بديت اصور الفيديوهات هذه القصيره، ولكن للامانه انه ما وصلت للطموح اللي ابغاه، ولكن كان يشفي غليلي. يعني عرفت الهوايه اللي اذا رجعت البيت تفتح الجهاز وتقدر تطقطق، عرفت هذه. وصار اهتمامي كثير للفيديوهات فلا بد انك تشوف ناس اللي هم تشوفون اللي هم العرابين، او مين اللي الناس اللي تشوفهم الايدل حقينك في هذا المجال. من كان ساطع في هذيك الفتره؟ طبعا ما يحتاج ابراهيم، انت احد الاشخاص تلفاز الله بشكل يسعدك. لا عام. يا ابن الحلال. ايه. يوتيرن، صاحي، كلهم كنت اشوفهم. كل من يعني عمل في ناس مجال اتمنى السوشيال اني ميديا وبدأ في في يوم اليوتيوب. اكون معاهم. كنت اتمنى اني اكون معاهم فعليا باي، لانه حسيت هذول الناس اللي احتاجهم في حياتي. احتاج ناس يعني فعليا اوصل لهم لهالدرجه اني امثل معهم واكون معهم في هذا. مستعد، كنت راضي بكل شيء. يعني ما كنا نبغى ان نكون ممثل رئيسي، ما كنا نبغى نكون مخرج، ما عرفت اللي كومبارس راضين. مجرد وجودك مع هذول الناس كان يعطيك ايجابيه ودافع معنوي كثير يساعدك في الحياه. في جول انا رايح ايه. لجول معين. انا ماني جايب امم. عشوائيا ابى اسوي ايه. مقطع مقطعين وابدور لايكات. لا، انا رايح في جول ابغى اوصل له. حلو عظيم. فاتذكر انه يعني وانا في دوامي كنت اتفرج على اليوتيوب. اهتمامي في اليوتيوب وانا في دوامي كنت اشوفكم انتم كيف انكم واصلين هذه المراحل، وكنت اتمنى اني اكون في يوم من الايام في مكانكم. يعني انتم ما شاء الله سويتوا النقله اللي اعطيتوا شوي الشباب دافع انهم ليش لا، ليش ما نكون في يوم من الايام كذا. فللامانه ما كان عندي توقع لو 1% اني اوصل للي انا وصلته، ولكن ما قلت لا اني اجرب. ففعليا اتذكر لما بدينا نصور، اصور انا ابراهيم واصنع من نفسي شخصيتين عشان اكمل الفيديو بشكل عام، لانه ما عندي احد. ايه. والجوال والستاند لازم تسوي التيم هذا حقك اللي لحالك. بعدها اكتشفت لما بديت انزل فيديوهات، اكتشفت انه في اشخاص مثلي، في ناس مثلي قاعدين يسوون نفس اللي قاعدين يسوونه، بس انه مو قاعدين نترابط مع بعض. كل واحد قاعد يشتغل لحاله فردي، فليش ما نجتمع مع بعض؟ فكان في التخوف اللي من المنافسه. كان هذه اصعب مرحله، انه كل واحد يحاول انه يكسر على الثاني او يرقى فوق الثاني.
ما ما يعطيه هو الواحد فرصه. ما راح يتطور الا لو شاف انه فعلا في إيه. منافس معك. كنت اشوف عبد شدوخي الله يذكره بالخير، كان وقتها العريس. يصور اي العريسنا. فكان يصور وقتها، واكتشفت انه هو نفس المجال ونفس الجو اللي يسويه، ولكنه ما شاء الله يعني كان يعني وسيع صدر، وسيع صدر يعني ومستعد انه يتقبل اي شيء، ويلا وخلونا نصور. فمجرد اني تواصلنا مع بعض في الدايركت مسج كنت متخوف من الرفض. يعني كيف انا بقابل شخص انا ما قد شفته في حياتي واشتغل معاه لاول مره، وما اعرف هل هو بيضرني بيفيدني، ماني عارف. فكان هذه اول يعني اختلاط مع شخص غريب في بس يجمعنا الهوايه واحده. فاتذكر انه صورت معه، والله كنا نستحي من بعض، جلستنا مع بعض كنا نستحي من بعض، ولكن في الفيديو نمثل كاننا اصدقاء من سنين، يعني مضطرين نسوي كذا. فتعودنا على بعض وبدينا نتعرف على ناس من نفس وضعنا، وتعال يا فلان وتعال ادخل معنا، الين الجروب قاعد يكبر. في هذه الاثناء انا ما قعدت بس على هالجروب، انا كنت اطلع من الدوام وكنت اشتغل معاكم. اتذكر يا ابراهيم لما جيت انا تقدمت على وظيفه عندكم على فكرة يا جماعة، ارجعوا بس معلش مرهوب، ارجعوا لحلقة من حلقات خنبلة، هي علوم المرجلة الجزء الثاني، صح؟ الاول والثاني والثالث الظاهر ايه كلها. صح صح صح، كلها الثلاثة. ارجعوا شوفوا ابراهيم وهو صغير. يعطيك الشكل العافية. تغير، الشكل تغير. ابراهيم انا فاسلم. اكيد، بس القلب واحد والفن واحد باذن الله. ابراهيم خليني اي موف فاست فورورد شويه. انت ما شاء الله سطع يلا. نجمك في كل ابلكيشن ظهر، يعني سواء سناب، سواء الحمد لله. انستغرام، سواء يوتيوب، انت قاعد تطلع فيه وقاعد تطلع بشكل متميز جدا، ويعني الارقام يعني الحمد لله. تتكلم بشكل عام. الحمد لله. في خطك ومشوارك هذا صار فيه تزامن تجاري معك، صار فيه معلن يجي يكلمك يقول لك تعال خلنا نفكر في شيء، تعال خلنا نطلع براند، لان انت بحد ذاتك شئت ام ابيت انت براند متحرك. فانا كعلامه أبي. تجاريه مثلا شركه كبيره ابغى اقرن نفسي في هذا البراند المتحرك علشان ارتفع وهو يرتفع. ابغاك تعطيني سالفه جميله كيف بدأ ارتباطك في هذه البراندز وهذه الشركات. انا اتذكر انه اول اعلان سويته كان لاس تي سي، والاعلان مو هم اللي اختاروني، انا اللي اخترتهم. كان غريب عجيب. اي، ما هو الموضوع اللي انت في بالك، لا انا فعليا هم يعرفوني، بس كان عندي شويه فولورز على شويه افكار على شويه مهاره في المونتاج. فعرضت لهم برزنتيشن وفكره لاحد المنتجات اللي عندهم. انا رحت دقيت الباب عليهم وقلت لهم اهلا يا جماعه كيف الحال، وكنت متوقع عادي، حاط في بالي انه ممكن ترفض عادي، شيء مع طبيعي. السلامة. اي ولكن اني انا اللي ابروتش ذم اكثر، وفكرت اني اروح لهم اكثر، ما انتظرت احد يجيني. فكنت ابغى انقل مرحله التسويق هذه، تستفيد من موهبتك، يعني انت تبغى تقلبها شوي لمهنه، من موهبه لمهنه. سولف لي عن هذا، وش صار؟ انا انترستد صراحة، شنو؟ اتذكر اني اعطيني اكثر. اني كلمت ناس شغالين في اس تي سي، من اصغر موظف الى اكبر موظف، وكل دخلوني واحد على الماركتينج. دخلوني على المدير، دخلوني على المدير. الناس اسمي صار مشهور في الاداره، مين هذا يا جماعه، مين هذا ابراهيم اللي يبغى يجلس مع المدير، من دخلت واسطات وتكفى كلم فلان، الين يا طويل العمر حظيت بهذه الفرصه اني اجلس مع المدير، مدير التسويق، وجلست معه، وجلست عرفت بنفسي وقلت انا فلان فلاني وكذا كذا كذا وعندي كذا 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 والامور هذه. عرضت كل اوراقي لهم، وفعليا حبوا الفكره، بس ما كنت متوقع انهم بيقبلون فيها. قال خلاص خلي لنا الاوراق وهذا وان شاء الله بنرد لك. انا توقعت انه زي اي سالفه ممكن ان احد يتجاهلك
خلوه يطلع زي بس عطنا زي الاوراق اي وخله رد، يروح. زي اي اي رد رد ممكن يواجهه تعودنا. صاحب موقع. لكن الحمد خلي لله. الاوراق وان شاء الله خير. اي اي وان شاء الله خير، وراجعنا السبت ولا هالمره لا. ضبطت معاي وجاني اتصال انه تمام وتم الموافقه وكذا وكذا. ابدا في الموضوع. بديت سويت العمل، انبسطوا عليه، حطيته، سوينا له شير في حساباتي. فجأة انطلب مني الفيديو الثاني، صاروا هم يطلبون مني الثاني، شوية الثالث، وهكذا لين صرت انا في سلسلة من الاعلانات معاهم، وارتبط اسمي معاهم. الحمد لله. يعني براند زي اس تي سي اكيد يضيف لك، يعني براند قوي، وغير عنه قوي يضيف جدا. لك. وغير عنه يضيف لك في مناسبه انا بصراحه دائما اذكرها يعني. القصص ترى هذه برضو متشابهه معنا. اس تي سي دائما تدعم صناع المحتوى السعوديين اكيد. وكل الايدي العامله السعوديه، وجه لهم تحيه. برهوم وبدا هذا، كيكت معاك، مشت الامور، بدا يدخل براند سعوديه، خلصنا منها. ما دخل معاك رحمة. شيء انترناشونال؟ الا اشتغلت مع انترناشونال كثير، ولكن اللي يخليني اتذكر افضل يمكن، او اللي للحين اذكره في بالي، اعلان اللي هو لساعات تاج اللكجري، ساعات سويسريه. الحمد البراند لله. تاج. اي تاج اختاروني كبراند امباسادور لاحد ساعاتهم، لحظه وكانت لحظه ليمتد لحظه ادي. لحظه، ايش براند امباسدور؟ معنى انا كلمه اعرف بس براند ابغى اللي امباسادور موجودين هنا ايش معنى؟ يعني تسوي اعلان وتمشي ولا في شيء ثاني؟ لا. البراند امباسادور هو الوجه الاعلامي لهذه البراند. يعني انت تشوف صورك على البيلبوردز، في كل مكان، في المحل، في المجلات. يس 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 يس، انت اذكر الحمله هذه. اي ايه، تكون وجه اي شيء جديد اكسكلوسيف لهذا ينزل، اي البراند شيء او هذا. لهذا البرودكت. فالحمد لله تم اختياري، وانا كنت مره مبسوط لسببين. سبحان الله، شوف انا قاعد اكلمك شوف لابسها. ما شاء الله، الله انا احبها لسببين. لان اول شيء ايه. ساعات تاج، انا من الناس اللي يحبون الساعات، وتاج ما يحتاج، من افضل الساعات اللي البسها. السبب الثاني ان اللي اختاروني له الليمتد اديشن كان لليوم الوطني، فلك انت تتخيل. اي اليوم الوطني، فكان شيء جميل لك يعني يا ابراهيم انك تطلع تمثل وطنك السعوديه في هذا البراند الجميل يعني. فالحمد لله كانت تجربه جميله. صدرت فيها شيء برا السعوديه صراحه يعني. اكيد ان تاج ما كان الاعلان فقط في السعوديه او الشرق الاوسط، اكيد انه راح عالميا يعني. فهذا اكيد. شيء مره جميل يعني. اكيد اكيد. فانا اقول لك يعني دايم لا تحاول انك توقف، تحط ليمت لتوقعاتك. دايم خليك السماء مفتوحه، يعني على قولتهم عنان السماء، يعني خلي طموحك عالي يعني. اكيد. هذا يوديني الى نقطه ثانيه. في البدايه تكلمنا انه نبني البراند حق ابراهيم عبد الرحمن. الواحد يقعد يبني، وش اهميه انك تبني يعني براند، وتبني علاقه مع براند اخر؟ يعني انت ما قاعد تحكي معاه كفرد يبغى يسوي اعلان، لا، انا براند وهو براند، لازم نبني بينهم علاقه حلوه. وش اهميه الشيء هذا؟ كلمني عنه. اول شيء لازم تعرف انه افضل شيء في في الكولابوريشن اللي تشتغلها مع سواء براند او مع شخص او مع شركه او اللي هو، لازم تعرف الفائده الاساسيه او افضل شيء المربح، البروفيت اللي يطلع لك من هذا كله. العلاقه اللي تنبني بين هذول الكيانين هي افضل شيء، هو اللي راح يستمر معاك سواء اشتغلتوا مع بعض ولا ما اشتغلتوا مع بعض. هو الكولابوريشن هو افضل حاجه. فانت لما تبني العلاقه هذه بين الكيانين هذول، يعطيك يعني مساحه كبيره، مساحه كبيره يعطيك قوه. اي قوه كبيره. يعني انت لما تصنع اسمك لازم تصنعه بحدود معينه. لازم ما تخلي اسمك فقط يعني شامل لكل شيء. لازم تقول لا، لازم تتعلم على كلمه ترفض، تقول لا لهذا الشيء لانه ما يناسبك.
عادي تقول هذا يناسب فلان وتحوله، ما هو بس تعال وجيب واي شيء، لا لازم تختار وين البوليت بوينتس حقتك القويه اللي انت ممكن تتمركز عليها، وش بتقول وش بتسوي. نعم نعم. اي يعني انا مثلا نعم نعم نعم. يوديني هذا على، ولا اقطع كلامك، يوديني هذا على، دائما اسمع لما مثلا رابرز في امريكا يجيبون العيد، تقوم مثلا شركه ريبوك او نايكي او هذا تسحب وتروح تضمن العقد وهذا. فانت لازم تصير خلاص في عندك ثبات ان البراند حقك ما قاعد يسوي شيء غلط، قاعد يقدم اشياء حلوه، دائما متميز، دائما في القمه. اي انت تبني شخصيتك، مو بس ارقام، حتى شخصيتك تقدر لازم تبنيها وفي شيء مهم انت قلته، يعني في قوه انك تقول لا. اي مو هذا الناس يلا اللي بس كذا يجي لازم الناس تتعود على كلمة لا، تقدر نعم تقول نعم، كلمة انه لا، اختار لأن الشيء هذه الافضل راح لها. تبني شخصيتك أكثر. هل أنت مناسب لهذا الشغلة أو لا؟ مين المناسب؟ مين البديل؟ تقدر برضو تقول فلان ترى أفضل لكم، أنصح لكم بفلان، لأنك أنت بعدين لا تنسى أنك قاعد تبني علاقة. فهذا الكيان صح. لو أنت ما اشتغلت معاه بس في الأخير وجهته للشخص الصح، أنت بنيت معاه في علاقة حلوة. النهايه في النهايه انا ما بيغشك يعني كبراند. اي صح صح. في أي أكيد. حملتك هذه في حملتك هذه لا، انا غير مناسب، ممكن ليتر اون خليني ادلك على ممتاز عظيم ضيفي. حد يترك شيء معه، لا اطلع سوي حكيني عنها اكثر. هذه أتوقع الكلمة اللي خلتنا يعني شوي يعني نكسل شوي، ما نمشي ورا احلامنا ولا نحقق طموحاتنا ولا شيء، بسبب انه اي خلاص انت عندك امان وظيفي. صح عندك امان وظيفي، بس برضو اسعى اسعى يا عبدي واسعى معاك. فلازم الواحد يطلع ويحاول هنا وهنا وهنا. فانا اتذكر كان صراحه هذا، انا كنت اضعف شخص من بين اخوياي كلهم اللي يتخذ هذا القرار، للامانه اكون صريح معاك. لانه في ناس، تاخرت ها. اي في ناس بعدي ويمكن وضعهم سواء في السوشيال ميديا او المادي او التسويقي بشكل عام كان اقل مني ولا قصور فيهم، بس انه اتخذوا قرار انا ما قدرت اتخذه. فكنت اجلس معاهم اقول له يا فلان انت كيف استغنيت عن وظيفتك الاساسيه مقابل السوشيال ميديا؟ كيف عندك هذا القوه؟ فكانوا يقولون لي يا ابراهيم انا كنت اقول لا، استقلت من هنا انفتحت لي ابواب ما كنت اتوقع انها تنفتح لي. ففعليا انا ما فكرت بالاستقاله الا بعد ما حققت الضمان الخارجي يعني في السوشيال ميديا، الا لما يعني بعد 3 سنوات او سنتين. يعني انا قعدت موظف وقعدت اصور في نفس الوقت لمده 3 سنوات وانا مرتاح برا، بس لا زلت متمسك في الوظيفه الين فعليا خلاص قلت ابراهيم انت قاعد تاثر على وظيفتك، ووظيفتك هي تاثر على تمثيلك. فاضطريت اني اترك الوظيفه. يعني لو انك ماخذ القرار هذا من قبل كان ممكن يكون اسرع لك. ممكن اكون الحق واتخذ قرارات افضل وهذا، وان شاء الله باذن الله يعني. بس اهم شيء له انك تتخذه وانت يعني مرتاح. اهلك وش كان دورهم في الموضوع؟ اهلي كان دورهم اساسي جدا. يعني اهلي هم اللي اعطوني دافع للامانه معنوي. بس صح انهم تقليديين شوي، ولا زال فكره السوشيال ميديا صعبه، كانت كلها صعبه على الناس كلها. كيف متوقع انه السوشيال ميديا ممكن تكون في يوم من الايام مصدر رزق؟ ولكن للامانه كانوا معطيني الاريحيه، يعني واثقين فيني. يعني كانوا يعطوني النصائح اللي ابراهيم وظيفتك بس برضو احلامك، يعني عيش بس انتبه على وظيفتك، روح سوي اللي تبغاه، ابدع، طلع اللي في خاطرك، بس برضو لا تقصر في وظيفتك. فبسبب هذا انا اللي تاخرت في الاستقاله بسبب كذا، عشان والله انا كنت يعني احاول ارضي الطرفين، يعني اعطي شوي بس ما هواياتي وقفوا وموهبتي في او الشيء وجهك، الذي. ما وقفوا في لا لا وجهك لا يعني. ابدا ابدا، بالعكس كانوا يدعموني، كانوا يدعموني، ولا في يوم قالوا لي لا تسوي، بالعكس وهذا جو الشيء اهيد مهم والله برضه. يوفقك. هذا الشيء مهم برضه نستفيده من اللي قاعد يصير مع ابراهيم. يعني لكل اب قاعد يشوفنا مثلا او
احد عنده نفس الخط هذا او ماشي فيه سواء في السوشيال ميديا او غيره، يعني حاول انك تتكلم بشكل ايجابي مع اهلك، توريهم النقطه، يمكن تفتح عندهم اشياء ما كانوا عارفينها. واذا كان عندك ابن اسمع منه، مو بلازم يكون نفس اللي درسه في الجامعه هو اللي يمشي فيه، قد ينجح في اشياء اخرى باذن الله. مرهوم، انت كنت لحالك ولا كان معك فريق؟ يعني انا اعرف في البدايات انت ذكرت قبل شوي انه لا والله انا اصور وانا اسوي الشخصيه الثانيه وانا امسك الاضاءه وانا امسك هذا. بعدين داون ذا رود يعني عشان توصل الى ليفل عالمي مثلا وليفل جميل، اكيد كان عندك تيم. ايه، يعني حكيني اكثر عن هالشيء. انا زي ما قلت لك ان هي مراحل في حياتك. المرحله الاولى انت لحالك مضطر انك تخطي الخطوه الاولى عشان توصل للناس اللي مثلك ويحبون هالشيء وسيم انترست عندكم نفس الموضوع. بعدين بدينا نتعرف على بعض. لما تبدا تدخل مع واحد الثاني يبدا يصير تدخل مع الثالث سهل، يبدا ينفتح الموضوع. اتذكر انه وصلنا الى عدد 14 شخص في جروب واحد عندهم ذا سيم انترست في مجال الكونتنت كرييتنج بشكل عام. وما شاء الله كلهم كنا ميزتنا انه مالتي تالنتد بسبب ان كل واحد بدا الحاله. فكان كل واحد عنده خبره في الكتابه، خبره في التصوير، خبره في الاخراج، خبره في المونتاج. كان هذه ميزتنا. غير كذا انا كنت عندي اصدقاء ثانيين اللي هم شباب تلفاز اللي اشتغلت معاهم، اللي انا اشوفها مدرسه اكاديميه صراحه الامانه، تعلمت فيها اسس ثانيه انا ما كنت اشوفها في مثلا في اي مكان ثاني. صرت اشوفها خلف الكواليس. الكاميرا اعطتني محبه اكثر للاشياء اللي خلف الكواليس. اول انا اوقف قدام الكاميرا واسوي اللي اسويه، الحين لا، صرت اعرف اشياء داخليه اكثر من ناحيه نوع العدسات، الاضاءات، الاخراج، اساسيات من هنا ومن هنا. وكل هذا بفضل الشباب الله يعطيهم العافيه. فكانت زي المدرسه وفي نفس الوقت يعني مهنه تتعلمها، والحمد لله استفدت منها. ومع الوقت انت لازم تطور نفسك. انت لابد انك تجي في يوم توقف، اوكي وش النكست ستيب؟ وش النكست ستيب؟ وقف هنا؟ لا، ما في عندنا شيء وقف. صرنا نسوي، صرنا يا جماعه احنا قاعدين اشتغلنا مع كل اللوكلز، كل السعوديين موجودين هنا في الرياض اشتغلنا معاهم. وين نروح؟ يلا روح على الناس اللي في جده، يلا روح على الناس اللي في الشرقيه، الين صرنا يعني موفمنت كامل من السعوديه طالعين سوشيال ميديا، كلهم كونتنت كرييتر، كلهم في السعوديه عارفين بعض. وكلنا صرنا يعني نشتغل مع بعض ونتعرف على بعض عن طريق الانستغرام او وسائل التواصل بشكل عام. برضو وقفنا، وين النكست ستيب؟ روح على مشاهير الخليج، ابدا تعرف. عندك احمد الشريف من البحرين، بن باز من الامارات، لورنس من الاردن، وتبدا تدخل معاهم وتبدا يعني يصير في بينكم اللي هو تبادل البروفيتس عن طريق يعني عندك جمهور الاردني ما كان يعرفني، بس انا مضطر عشان يعرفني لازم اشتغل مع احد الانفلونسرز اللي في الاردن، شراكات اكيد، شراكات وكولابوريشن مع هذول الناس. فزي كذا فتبدا تكبر دائرتك من لوكل الى جلوبال وهكذا. ان شاء الله. وعليك الحس. بالحديث عن اللوكل والجلوبال والهذا، نتكي شويه على الجلوبال. ايش سالفه ناركوس؟ ناركوس يعني هذا المسلسل كنت احبه انا اتفرج عليه. وتعرف زي ما قلت لك انت ممكن تجمع اثنين في نقطه واحده. فكنت اتفرج على اهتمامي في الافلام والمسلسلات وصناعتي للمحتويات السكتشات، فقلت ليش ما اسوي فيديو عن ناركوس انترتينمنت، الموضوع فقط يعني تسليه الناس. ايه صح. فسويت الفيديو، وصراحه ما كنت متوقع الاصداء انه لهالدرجه بيحبون الناس، وما توقعت انه نفس نتفليكس يحبونه ويسوون له ابلود على البلاتفورم حقهم. تدري ايش سويت يا ابراهيم؟ مم. انت بس جيت عند انترناشونال براند قلت له بس السلام عليكم، مسك بالخير، انا هنا سوشيال
تعال. اي بالضبط. بالضبط. ايوه، فهذا اللي اقول لك. استعانوا فيك لانه انت من خلالك كبراند. تفضل. وانشأت علاقه بيني وبينهم عن طريق فيديو انت خطيت فيه، انت اللي بديت فيه. يعني مو بهم اللي قالوا لك والله اصنع لنا فيديو، لا، انت جالس قررت بنفسك انك تسوي. ايوه بسيطه. سلامات. حلو. شوف. حلو حلو. انكشفت انكشفت الاوراق. اقول لك شيء، من احلى الناس اللي تلبس في السوشيال ميديا هو ابراهيم. كويس نشوف التيشيرتات اللي وراه امورنا طيبه. يلا مو مشكله. بس في كم فاقول تيشيرت لك بستلفها منك بعدين، انا قاعد انحف عشان ان شاء الله اوصل. يسلم. انت تفضل. المقاس وانا قاعد اسمن، فنتلاقى احنا في النقطه هذه. ايه. طيب، فاقول لك الحمد لله. نرجع للحوار على مثلا لما كونا ابراهيم كبراند، وبراند يتحد مع براند. انا اذكر شفت وجهك على منتج حليب اناناس، ايه ابغاك ايه تسولف لي نعم. عن السالفه هذه. كيف ان صورتك صارت على حتى منتجات، صارت مو بس يعني بس في الانستغرام، طلعت برا، تجاوزت حدود السوشيال ميديا. هذه يعني ما اقدر فيها، كان شوي في اشياء في ان دي اي وموقعين اشياء ما نقدر نتكلم فيها، ولكن كان انشأت علاقه بيني وبين البراند هذا على اساس انه بروباغندا، او كان بيننا في زي البيف وصل بيننا وبين انه اختلفنا على موضوع انه حطينا صوره واستخدمنا جزء من البراند ايدنتيتي حقهم، فصار انه ليش تسوون كذا وما ليش وكذا فقلنا يا جماعه احنا عندنا كذا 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 وانتم عندكم كذا كذا كذا، فليش بدل ما نختلف احنا خلونا نتلاقى في نقطه واحده ونصنع شيء يفيد الطرفين ويفيد الناس. طيب قال خلينا بس نكمل. هم طبعا لما دخلوا معاك يعني دخلوا اكيد، لانه انا اذكر في هذيك الاثناء كنت انت تتكلم عن الاناناس والاناناس، وهم عندهم منتج اناناس، فالتقى البراند مع بعض. ابراهيم عبد الرحمن في السوشيال ميديا خرج عن السوشيال ميديا، دخل في اشياء اخرى، في اشياء تواجه المشاهير بشكل عام. اول زمان اسمع مشاهير، كان ما عندنا الا مشاهير كرة القدم وممثلين. كنت اسمع عن ان اذا في مشهور معين انتهى به المطاف من مشواره افلس، ما عاد عنده شيء. سواء اللاعبين شفنا نهاياتهم يعني مرات تكون مش كويسه لما يعتزلون ولما يصابون. ابراهيم عبد الرحمن، هل انشأت لك خط اخر تكي عليه، تعتمد عليه، شيء استثماري قلت والله هذا الشيء اللي هو انا الخط الثاني معتمد عليه اكثر من التمثيل، وهذا الشيء يمكن الناس اللي ما تعرفه. انا لي في الريل ستيت والاستثمار في الامور هذه، العقار والاشياء هذه، يعني فتحت لي هذا الخط، وحبيت اني حتى برضو ادخل في المشاريع الصغيره والمنشآت اللي انا اشوف فيها فيجن مستقبلا، فيها امل. وفيها امل. كنت احاول اني ادخل فيها، وخاصه مع شباب سعوديين صغار في السوق، وحبينا ان نقوي بعض في هذا المجال. فهو عنده الصناعه والاحتراف وهذا، وانا عندي القوه مثلا في الاعلام والسوقيه وهذا، كان في مساعدات بيننا وبين بعض عشان نرتقي اكثر. غير كذا انا عندي استثماراتي الخارجيه هذه. فاتذكر اعطيني شيء واحد استثمرتها كذا برا مثلا. بعطيك كثير بس انه اجمل الاستثمارات حقتي اللي صدق استفدت منها فعليا. تذكر ايام الفود تراكس والقهاوي والفاميلي بزنسز، انا كنت فتره جاتني اغطي كثير فعاليات. فكنت اتذكر اني امشي بين البوثات، فكنت اشوف في ناس ما شاء الله عليهم عندهم ابداع مو طبيعي، بس ان الشخص هذا يبغى له بوش شوي، يعني يبغى له دفعه. فكنت اقول له عطني البزنس كارد ابغاه، ولا خذ البزنس كارد حقي وخلنا نتواصل. فكنا نتكلم ونجتمع مع بعض. ايش البراند حقك ناقصه؟ والله ناقصه ايدنتيتي، ناقصه برزنتيشن، ناقصه دعم مادي، دعم
من هذا الشيء، فكنت اعلان. فكنت احتاج اني ادخل معاه في هذا السوق ونقوي بعض. فكنت ادعمه سواء ماديا ولا تسويقيا عظيم عظيم. وفي نفس الوقت انا املي متاكد انه هذا الشخص ممكن راح ينجح في يوم من الايام، وفعلا في ناس كثير نجحوا. اخليهم يعدون مرحله البيبي ستيبس ويتعدون بعض، خلاص هو ما عليه ريسك، هو زيرو عنده ريسك. انا بس قبل لا ادعمه في يداهمنا البدايه الوقت ابراهيم خلينا. وبس خلاص. وبالنسبه للاستثمارات الثانيه الريل استيت، وزي ما تطرقنا وبما ان احنا في قناه اكسبو، احد استثماراتي كانت بسبب اكسبو اللي هي في دبي، عرفت؟ فمعرض اكسبو الدولي المنتظر ان شاء الله باذن الله احد الاسباب اللي خلتني فعليا استثمر في دبي وادخل في مجال الريل ستيت ترقبا لهذا الحدث العالمي. فان شاء الله املنا كبير فيه يعني. يقول لك لو ما في سوشيال ميديا بكره وش بيصير لابراهيم باشا؟ وش بيصير؟ ابراهيم اصلا مو معتمد الحين على السوشيال ميديا. انا ابراهيم اللي ممكن يكون بزنس مان اكثر صراحه، بزنس مان او اتوقع بزنس مان الاقرب يعني. طيب هنا فيه سؤال ثاني، وش اول برنامج مونتاج تدربت عليه؟ كيوت كات. ارجع شوي ابراهيم ورا عشان الكويشن ما يعيق الوجه الجميل. تقول لي وش اول برنامج دربت عليه؟ كيوت كات. كيوت كات تطبيق موجود وفري ترى، ويعني تقدر تنزله وتستخدمه عادي. طيب في هنا سؤال غريب بس خلينا ندخل فيه. هل العشوائية بصفة عامة في الحياة تضيف لشخصيتك طابع الإبداع ولا ما لها دخل؟ عشوائية، شوف، العشوائية والعفوية بشكل عام ترى جميلة انك تخوض الحياة بكل شيء، يعني بدون ما تكون مخطط لها او يعني تحب انك بس يعني تصنع لنفسك. انا ضعت ما ادري شلون اشرحها لان هذه مهمة النقطة لان انا مريت فيها فعليا. يعني اي شيء على فكرة هذا سؤال آخر مشابه له ولخصها بطريقة أخرى. فأقول لك هل أنا كل مسطور فعليا لازم يكون عنده تركيز في مجال معين ولا فري ستايل؟ هذا لخصها. لازم تركز. شوف، التركيز بيساعدك أكثر أنك تنجح في هذا الشيء. العشوائية أنك تتوسع وهذا بيضيعك. بس أنا بالنسبة لي العشوائية مختلفة عن باقي الناس. أنا عندي عشوائية لأنه عندي أكثر من بلاتفورم أمارس فيه التواصل الاجتماعي، فلا بد أنا من العشوائية هذه. تلقاني في تويتر مختلف، في الانستغرام مختلف، في السناب شات مختلف وهكذا. لكن لو أنا متفرغ لشيء واحد أكيد راح أكون مركز عليه. أفضل آلة موسيقية بالنسبة لك بسرعة؟ أورج. هواية تحبها والناس ما تعرفها؟ دي جي. طيب إذا بتختار ممثل عالمي يمثل شخصيتك مين يكون؟ ويل سميث. الله أكبر. مطعمك المفضل في الرياض؟ البيك. لوكل. الله أحب اللوكل. أفضل ونعم والله يستاهلون. أفضل براند سعودي بالنسبة لك؟ أنت جبتها على الجرح. كثير براندات ما تقدر تقول لأنه في ملابس، في عطور، توب اوف يور هيد اختار أطرف واحد. يلا عندي أسئلة صعبة ما أقدر أذكر لك اسم معين. واحد تزعل الجماعة. طيب فيلمك المفضل؟ فيلمك المفضل؟ حاليا باراسايت حبيته، بس أتوقع أنه في أفضل بس عشان على السريع. سناب ولا انستغرام؟ انستغرام يعني مرة عزيز علي. اوكي 3 كلمات يابانية.
انا ادري انك مهتم. اريغاتو اريغاتو جوزايماس. جوزايماس. اوكي. انت بتحسبها كذا يعني؟ احسب وش انت صلاة. اعطيني؟ اريغاتو جوزايماس وش؟ هذه واحده. اريغاتو جوزايماس. كذا وراك طيب. اكثر شخص عالمي الهمك، او شخصيه عالميه الهمتك. انا يعني يعجبني ويل سميث لانه اوكي. فعليا اكثر. ذكي. ممتاز. اكثر مكان زرته وحبيته. اليابان. وما تعرف الا اريغاتو جوزايماس يا مرحوم بس. عاد جوجل. وضع جوجل ترانسليت. اخر سؤال، اخر اغنيه حملتها قبل رمضان طيب عشان لا اخر اغنيه، ترى عادي، ترى ممكن احمل اغنيه قديمه اوكي. بس انسينك تيرينج اب ماي هارت. لا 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 لا. طيب بما انك قلت انسينك انا بقول لك باي باي باي. اي والله باي. الله يعطيك العافيه طبعا. حبيبي طيب تشرفت فيكم ويعطيكم الف عافيه. طبعا شكرا اللي ما لكم يعرفون اكسبو انسينك على يعني الاستضافه. اغانيهم المشهوره. يا شكرا حبيبي يعطيكم مرحوم، شكرا العافيه، يعطيك شكرا لكم العافيه، جميعا. شكرا على حبيبي قصصك الله يعافيك الملهمه. حبيبي. يعطيك الف عافيه. الله يعافيك يا حبيبي، شكرا.